ساتية أبي خيي ولا شنو خيي؟ ولا ساتية أبي خيي ولا شنو خيي ولا شنو ساتية؟ ها؟ هذا الشيء ساتية أبي خيي ولا شنو خيي؟ عم تسأله أنت. أنا قلت لك ابن خيي، بقول ابن خيي ولا شو ابن خيي ولا شو ابن خيي؟ إيه؟ شو بكون شعب من إيدك؟ دول بيطلعوا لبرا مشان شو يسوي؟ بيطلعوا لبرا. يلا. اطلعوا لبرا، مفيش محتار، اطلعوا لبرا. سليم. حطوها بالرقبين، يلا. هذا برا واقف. ولا حدا بيشتغل، اطلعوا لبرا، اطلعوا لبرا على السريع، على السريع. أنت فيك على اليوم ليش مكبر راسك؟ أنا الله بديكوا، أنا انطق الله. كلت من الضرب، كلت من الله، بتحكي معي باحترام. بيت بشاشة، بيت ايدي بكله على ايدي، فهمت شو عم بحكي مع ربي؟ انا مش قيمي ده. ايه بالنبي قيمي ده. بأوسع عم بقول لك. خلص قيمي ده. ولا كلمة وينك؟ قلت لك الله انا اكبر قاضي منكم بايدك انا. انا بحكي معك، بتحكي معي باحترام احسن هيك ربك. فهمت شو عم اقول لك؟ فهمت شو عم اقول لك ولا ما فهمتي؟ فهمت شو عم اقول لك؟ عم بحكي معك، فهمت ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمت. فهمت ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمت. فهمت ولا ما فهمتي؟ قولي لي فهمت او لا؟ لا لورا. فهمت ولا ما فهمتي؟ فهمت. خلص من الطرح هلا وشوف شو بده يصير فيكي. اعقب بلا قلم كان بلا بلا. خلاص ايدي ايدي it's okay. ايدي خلاص خلاص ايدي ايدي it's okay حبيبتي خلاص ايدي. ايدي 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 مالك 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 ايدي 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 انا عم بعتذر لها، انا بس عم بعتذر لها، انا بس عم بعتذر لها، عم بعتذر لها بس يا اخي، عم بعتذر لها والله. شو بدك شو بدك شو بدك؟ يا اخي والله عم بعتذر لها، والله بحكي مثلها، والله عم بعتذر لها. يا اخي ما يا اخي ما يا اخي يا اخي يا اخي لا عم بعتذر لها يا زلمه، انا عم بعتذر لها. يا اخي انا عم بعتذر لها والله، عم بعتذر لها باحترام. يا اخي عم بعتذر لها والله. لا لا باحترام عمل لها. يا اخي ما في شو ولا انا عم بعتذر لها. انا عم اقول لك انا اسمي مصطفى قواس، انا بيحكوا مع الله باحترام بيحكوا. شفت الطرف، شفت رئيس الحكومه بدي كسر المحل كله، انتوا والله رح نوص عليكم ناطركم عسكري تبعون برا، انا مسؤول حزب البعث، يعني شوف شو عمل لك الله ما شايف. خلص والله بحكي. واذا بشوف حدا عم يحكي كلمه قسما بالله انتم صيدليه على الارض. انا بعتبرها كنت صيدليه لان بدي هلا صارت صيدليه على شوف شو بدي اعمل معكم. الله ربيته. بس بدك تعمل واحد ليه بدك تسكر؟